ربي شو تجيني 25,000 اصلح بيها الدراجة. منو؟ اخ من الجهال. الف الحمد لله، شكر الهي، 25,000. اشو شوية جعت يابا، هسه مال صينية وبيها تمن احمر ولحم. منو؟ اخ من الجهال. رزقنا الله واطعمني. الف الحمد لله شكر. والله خلنا اجرب. ربي اريد جنطه متروسه ترس فلوس. جيت جيت جيت. هاي انت شو تريد؟ ابوي دزني يريد الايجار. انا على ابوك لا بابوك لك، لو منتظر شوي كان هسه اشتريت البيت واشتريت المنطقة كلها. وقتك هسه تجي انقبر. بسيطة اللي قل ابوي.